السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. كي راكم حباباتي وكي راكم خياتي؟ جيتكم فيديو جديد البنات، ونهار جديد وصباح النور وصباح الانوار وصباح الفل وصباح الياسمين. شوفوا معايا يا البنات، راني هذا وين نضنا يفتح رزاق، رانا رايحين. هاكو تشوفوا الحالة كيفاش راهي، كل شي خرجتاه باش شوفوا معايا يا البنات شي راني حاطاتها. غادي نغسل الفرش تاع البز، شوفوا معايا راني déjà نغسل وغادي نوري لكم الروتين تاعي تاع نهار اليوم. ما تروحوش بعيد، راني معاكم خطوة بخطوة. شوفوا معايا يا حبوباتي، راح نغسل هذا القش، هذا الفراش تاع ولادي راح نغسله. كيما تعرفوا دائما يتوسخ، ودائما يتوسخ خاطرش الباز يلعبوا فيه وكامل. شوفوا معايا كوزينه ما سمحتليش، مربله بزاف، حاجة خفيفة كنا تقهوينا وكاع. هذه هي البنات، اقعدوا معايا ما تروحوش بعيد. خليه شوية يتنفخ ونغسله. هنا يا البنات شوفوا معايا، قلبت البيت تاع ولادي. هي هادو dossier تاع الطبيب تاع ولدي، ما قدرتش نبدل له بلاصته، خليه غير هنايا. وهادو صوالحي تاع عمار تاع خياطة وكاع، تاني ما بقاتش نبعدهم بعيد parce que نحتاجهم كل يوم. درتهم لهنا وخليتهم، ما كنتش درتهم هنا وخليتهم، ورديت لهم البلاي منا ودرت لهم هكا، ثم غسلت لهم. شوفوا معايا ولدي راه يعاون فيا، يغسل لي في الكراسة تاعهم، درت له يغسلهم. انا غسلت لهم الفراش نشرته باش هذيك هي ما نجي نكمل حتى نعاود نعدل لهم فراشهم، ما نخليش هكا عريان. شوفوا معايا، وهنايا يا جودي راه يغسل في الكرسي، غسل هذا عاود راه يغسل في تاع خوه. ايوا ونعدل لهم شامبرتهم ونزوقوها انا وولدي. شوفوا معايا السولاتي، هذوك السدادر كحستهم من هيها، باقي لي دروك هذيك الطابله غادي نردها منا، وهاد السداري نرده من هي، تسمع عاود تغيير جذري. معايا البنات البيت تاع الدراري غادي نغلف لهم هاد البيرو ونعدل لهم، باقي لي نفرش لهم فراشهم. هذه المهم البنات، انا كملت من هي ودركا جيت نغسل في المواعين. والله يا البنات راني نغبن في التصوير من نهار اللي نقرد لي هذاك ال support اللي كنت نصور به، شغل وليت نغبن في التصوير. هذه يا البنات دوك نوري لكم الشكل النهائي، ما تروحوش بعيد اقعدوا معنا. شوفوا معايا عسولاتي، اني كملت. هذه هي، عدلتها لهم. معايا عاودت قلبت الصاله. المهم البنات ان شاء الله يعجبكم الروتين تاعي تاع اليوم. ما تنساوناش البنات بالاشتراك والجام وتفعيل زر الجرس، ومع السلامة وفي الفيديو القادم ان شاء الله. سلام.